السلام عليكم البنات، كيف نتوما؟ بخير مزيانين؟ عائلة ديالي نتمنى تكون كاملة بخير وعلى خير. المهم اليوم جيت نوجد التقليه ولا الدواره ولا الكرشه كي تيقولوا ليها في جميع المناطق. المهم انا درت معاها تقليه عادية ديال الغنمي، مقطعه مزيان ومغسوله مزيان ومرقده في شوية الملحة والخل. والمهم كندير هنايا في الكوكوط، كنزيدو عليها العطريه كما شفتوا، كنزيدو مع الثومه الضريسه ديال الثومه، وهنا درتها بالحمص والزبيبه البنات والبصله وربيع من طبيعة الحال. صافي كنخلوها كطيب في الكوكوط، كنسدو عليها نمرقوها مزيان ونسدو عليها ونخلوها، وهي كتجي هنا من بعد ما طابت البنات جات خاطره هكذاك. وصافي كنقدموها بصحة وسلامه، بغيت ترافقوها بشي شلاضه ولا شي يعني بطاطا مشلضه ولا خيزو ولا المهم شلاضه كما بغيتو، ولا شلاضه marocaine ولا اللي كان. ونتمنى تجربوها البنات، وما تنساونيش من ال partage ومن ال like ومن شي تعليق مزيان وشي abonner البنات باش تطلع القناة ديالي. وشكرا لكم بزاف، الله يرحم الوالدين، عواشركم مبروكه. شكرا بزاف.